أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش، مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم، جسمه مقدس موتر مطهر منور، مقدس موتر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى، صدر العلا نور الهدى كافي المرام مصباح الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم، صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه، والبراق مركبه، والبراق مركبه، والمعراج سفره، وسدرة المنتهى، وسدرة المنتهى مقامه، وقاب قوسين مطلوبه، والمطلوب مقصوده، والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده. سيد المرسلين، سيد المرسلين خاتم النبيين، شفيع المذنبين، أنيس الغريبين، أنيس الغريبين، رحمة للعالمين، راحة العاشقين، مراد المشتاقين، مراد المشتاقين. شمس العارفين، سراج السالكين، مصباح المقربين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء والمساكين، والمساكين. سيد الثقلين، نبي الحرمين، إمام القبلتين، إمام القبلتين، وسيلتنا في الدارين، صاحب قاب قوسين، محبوب رب المشرقين، محبوب رب المشرقين ورب المغربين، جد الحسن والحسين، مولانا ومولى الثقلين، أبي القاسم محمد بن عبد الله، محمد بن عبد الله، نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. آمنت بالله صدق الله